الدنيا بتنطط. يا مالها عامل كده ليه؟ الدنيا بتنطط. مش كده ممكن تموت جامد بقى، ها؟ كده تموت جامد لما هنطره ونفسه، ها؟ يا تحس ان هي زباله. تصدق انا اخر مره شفت الرعد امتى؟ شفتها بالله من 5 سنين يعني. هتنور مصر بقى. داخله على الانحدار بقى. ايه ده قليله قليله دي صح؟ اه. ما بقتش يعني. بس اللي حصلت كبيره دي غريبه قوي. المشكله ان ما بيحصلش في السما اللي هناك دي ولا دي ولا دي. اهو. ده تصوير واحدة يا ابني، نورت. بيصوروا السما ولا إيه؟ انا نفسي اعرف لغايه دلوقتي ما عرفتش السبب ايه اللي ايه اللي بيخليها تحصل يعني، انا مش فاهم. يا رب تنور واحدة بقى حلوة. يا رب يحصل خير يا رب. اللي بالي بالك، ها؟ عشان اللي يشوفنا يقول بالي بالك. نور. تعالى من هنا بقى بره على الاهل. يا عم نرجع من ورا البيت، يا رب يقفلوا، يا رب ابويا يكون صار ولا حاجه. خليته كده، ها؟ يا ولاد البتلاك، يا ولاد البتلاك. ايه ده؟ اول مره هناك خدت بالك؟ انت فرقها، ها؟ اه. ماما سلمنا على ماما يا حما. بس كلام نايم في البيت ما بيشوفش الجمال. بس امك يا جلال. يا عم نفض يا عم، انت اصبر هتشوف يا انت عم. لوحدك يا عم. انا خايف لا تموت حد بجد يا اخي. يا عم مش 60 ايه يا عم داهية. انا عايز اموت. دي ورقتي. ايه ده؟ انا مسبهل من الاخر الحته دي بتلاقي تعمل تصوير عالي صح؟ بحس يا عم في دين امه بقى. انت على فكره صورتها 20 مره، تخيل لو جه موتها دلوقتي هتعمل ايه؟ اقدر بقى. عمرك تفكر نفسك مصور كده في لا مؤاخذه؟ ها؟ دي بالنسبه دي ما حدش يشوفها اصلا، ها؟ لا بس باينه هنا غريبه جدا. بينت الاشاعات اللي هنا، شفتها انت؟ حد يجي ضاربنا بقى من قفانا. يا دين امي لو كهربت واحد مع بصل. يا رب تظهر اخر مرة بقى بس حاجة حلوة. يا على فكره لو التصوير البطيء يبينها تحس حاجات غريبه. بس السؤال هي بتحصل ايه؟ انا نفسي افهم. حاجه غريبه. فاكر بس هو المفروض يعمل صوت يعني، انا بتذكر زمان البرق بيعمل صوت برضه. بس البرق تحس طب ايه طيب؟ بوم بص دوم. بس احنا بقالنا كتير زي ما نزلتش. هتصور يلا يا اسطى واحدة بقى حلوة. يا اسطى الدنيا بدأت تمطر جامد. بدأت تمطر جامد. بدأت تمطر. يلا واحدة بقى. واحدة. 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 فين؟ جامد جامد. بس خلاص كده بدأت. بتشد جامد. ما انا خايف انزل ايديا الاقي واحدة عملت جامد. أيوة. العب بس هي بتنطر شي زي هنا ازاي يعني؟ بص دي. طب ما تشيل حاجتك في الشنطه عشان ما تزلش بقى. يلا يلا عشان الدواء